نحن قلناها بفخر واعتقاد إننا خدام موسى والجواد. هذه الجنة لا جنة عاد، هذه جنة موسى والجواد. هذه الجنة لا جنة عاد، هذه جنة موسى والجواد. أزلفت للمؤمنين المتقين، فادخلوها بسلام آمنين. هي حصن وملاذ للعباد، روضة تحرسها عين السماء، هبطت فيها قلوب الأنبياء. وإذا ما المرء أفضل الدعاء، سوف يأتيه من الله نداء. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك، ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. أنت في الفردوس لا ذات العماد، هذه جنة موسى والجواد. روضة زينها رب الرؤوف، دانيات للملا فيها القطوف. أنبياء الله تأتيها صفوف، وبها الأملاك تسعى وتطوف. صمت يا زائر قدرك، ورفعنا لك ذكرك. صمت يا زائر قدرك، ورفعنا لك ذكرك. زرت روضا زينت فيها البلاد، هذه جنة موسى والجواد. إنما الحج لدى البيت الحرام، حجة واحدة في كل عام. هاهنا كعبة موسى والمقام، كل يوم فيه حج للأنام. يمموا ربا بصيرا، واذكروا الله كثيرا. يمموا ربا بصيرا، واذكروا الله كثيرا. خدمة الزائر باب للمراد، هذه جنة موسى والجواد. هذه الجنة لا جنة عاد، هذه جنة موسى والجواد. هذه الجنة لا جنة عاد، هذه جنة موسى والجواد. أزلفت للمؤمنين المتقين، فادخلوها بسلام آمنين. هي حصن وملاذ للعباد، هذه جنة موسى والجواد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك،
عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ورحمة الله وبركاته السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام ورحمة الله وبركاته السلام على أبي الفضل العباس وعلى أخته الحوراء زينب ورحمة الله وبركاته السلام على سفير الحسين مسلم بن عقيل ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى أرواح أموات خدمة الإمامين الجوادين عليهم السلام والزائرين نهدي للجميع ثواب سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد.